يقول أنا رفيجي ما اسمع اللي حسابه، لو جاتني منها السوالف مضاريع أقرأ مفاهيمه وأحس بحسابه وأشوف مدخل القدم والمطاليع ماني عجول مبزع في غيابه قدام ما اسمع منه معطي ولا بيع. لا خير في رفقه بلي حبابه ولا خير في جمع قلوب المواجيع، رفيجك الغالي تحمل عتابه واحلم عليه اللي أدفعته دوافيع شيء ثناه ولا تبين عيابه، عاره يعورك يا بعيد المراميع، وإنسان دون مرافقك صك بابه لجه قفاك وخل مشيك مع الريع، خله على بعدك يسرح رسابه يقضي سنة ولا شهورا وسابيع، ولا طلبك الصلح يا مرحبا بسهل طريقه ليجي له موانيع، واحفظ لسانك عنه واستر جنابه لتجرح بين الذياب المجاويع، ترى لسان ملك عنين دعابه مثل الحصان اللي يبيله مصاريع، واجعل على هرج ثقوله رقابه عقلا يصرف طايشات المواضيع، والصمت في بعض المجالس مهابه يكفيك شره للفمية اللواسيع، عن كلمة نقرب خطاها قضابه يركض عليها مصنع الهرج،